بصحرائنا ليس أخونا وكذا. قلت يا أخوان، إذا في جزائري ليس له رأي، متحفظ مثلا، متحفظ، أنا لا علاقة لي بالصحراء مثلا، قالوا أبدا لا يقول الصحراء. يا جماعة لا إكراه في الدين، فما بالكم بالصحراء؟ رفضوا. ما رأيكم أن تتقبلوا الجزائري الذي يأتي إليكم يقول يا أخواني أنا ما عنديش مشكلة، أنا عندي ليس لي كلمة في مسألة الصحراء، وتقبلوا أنتم كذا وتتقابلوا ويكون بينكم كذا محبة ووئام. شوف، عندما الدولة المغربية وعلى رأسها ملك البلاد يربط مصلحة المغرب وصداقات المغرب وشراكات المغرب بمنظار الصحراء المغربية، فكيف للمواطن يا أخي هذا المنظار، المشكلة هذا المنظار مرة يشتغل ومرة ما يشتغل يعني. لا دائما هناك دول لا علاقة، يعني تعترف وتجلس مع إبراهيم غالي وبتتعاملوا معها. شوف، السياسة هي في الممكن يا أسعد. الدول هل شوف، لا بلاتي، أنا لا أريد سياسة الدولة، أريد هنا إذا دخل لك جزائري قال يا أخي أنا أرى الصحراء غربية، لكنكم يا إخواني المغاربة إخواني، ما المشكلة عندكم؟ خلوا يا أخي يكفر بالصحراء. لا الذي يريد تقسيم بلدي لا يمكن أن يكون أخي. هذا نفاق يا أسعد. أن يقول لك الجزائري رأيه يا أخي، هذا رأيه، هذا هو رأيه. لا أنا لا لست بحاجة إلى تلك الأخوة من شخص يريد أن يقسم بلدي. هذا نفاق. والحل معاكم طيب، والحل؟ لا شوف، لا أنا أقول، لا راك قبيله قطعتيني واحد الجملة، لا حتى تجيني دابا مشات لي. لا ضرر ولا ضرار. لا ما غير شي. لا يصلح العطار ما أفسد الدهر. لا هذه قلناها. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره ما فعل المشيب. شوف، أنا دابا جاتني واحد فاش كنهضر معاك، وبما أن الموضوع كان مفتوح ولكن جريتيني لهذا الموضوع المغربي الجزائري. شوف، أنا قدامي الآن واحد الرسالة ديال المرحوم الحسن الثاني. خاوتي الجزائريين ما طلعوش من الكعبة هذا والصحراء غربية، ما تطلعوش من الكعبة هذا. يلا يا جماعة ربي يحفظكم. مالهم تبرقعون، تلبسون البراقع، يا بسات البراقع يا سعد خبري يا سعد لو تشوفي شيب ماني بشايب لابسات البراقع يا سعد جننني. كمل يا صاحبي كمل. شوف أسعد، واش سمعتي ولا قريتي الرسالة بعثها المرحوم الحسن الثاني لهواري بومدين بعد معركة أمقالة في فبراير 1976؟ أيوة. عرفت واش ديجا، واش هل سبقك؟ لا. سبق لك أن سمعت بهذه الرسالة؟ لا. شوف، الرسالة أمامي هي طويلة نوعا ما، إلا بغيت نقرأ لك منها بعض المقاطع. رسالة من إلى من؟ من الملك الحسن الثاني إلى الرئيس هواري بومدين. اقرأ لي أهم ما فيها. بتاريخ 15 فبراير 1976. ما أهم ما جاء فيها؟ سيادة رئيس مجلس الثورة، لأن بومدين كان رئيس مجلس الثورة آنذاك. أيوة. لا يسرني أن أوجه إليكم هذا الخطاب. لا يسرني أو يسرني؟ لا يسرني، هذه هي البداية. لا يسرني أن أوجه إليكم هذا الخطاب، ذلك لأني لا يرضيني أن أكون كاتب نصه، ولأنه لا محالة لن يبعث في نفسكم الرضا والارتياح. هذه هي مقدمة الرسالة. مقدمة مخيفة يا صاحبي. أيوة. لقد سبق لفخامتكم أن أنبأتموني بصفة رسمية 3 مرات خلال صيف 75 بقولكم الذي أعيده عليكم بالحرف الواحد. شوف شنو كان كيقول هواري بومدين: قولوا لملك المغرب ثم قولوا له بتأكيد إنه مهما كانت خلافاتنا حول مشكل الصحراء وكيفما كانت نهاية النزاع بينه وبين إسبانيا، فإني أتعهد له بأن لا يرى أبدا جنديا جزائريا أو عتادا عسكريا جزائريا فوق تراب الصحراء لمحاربة الشقيق المغربي. هكذا رد بومدين. هذا الحسن الثاني يذكر بومدين
بتعهدات سابقة. أيوة. هذه أقوالكم فخامة الرئيس، ومن كانوا إذن رسلكم الذين حملوا الخطاب. هنا الرئيس يسرد الرسل الذين حملوا الخطاب، وهم الرئيس التونسي الحبيب بورقيبة، الرئيس السنغالي ليوبولد سينغور، والرئيس الموريتاني المختار والدادة. هؤلاء كانوا رسلا لبومدين إلى الحسن الثاني يتعهد فيه بأن لا يحارب المغرب في صحرائه. الله، ولم يتم من ذلك حرفا واحدا. ومن أجل إعطائكم بيانات أدق المهم أنا معليش إلا أنه حدث ما يدعو للدهشة والاستغراب. ذلك يا سيادة الرئيس أن القوات المسلحة الملكية وجدت نفسها يوم 29 يناير 1976 في مواجهة الجيش الوطني الشعبي في أمقالة. هنا حدثت معركة أمقالة التي هي لا يتجزأ من الصحراء، وسال الدم بين شعبينا لأنكم لم توفوا بعهدكم. وها أنتم ترون أيضا بالأمس القريب إن الحامية المغربية التي بقيت في عين المكان قد أخذت غدرا. طيب، هذا الخطاب ربما طويل. مشي الخاتمة يا أسعد، عندي واحد الفقرة هي الخاتمة فيها الخلاصة. قبل ما تقرأ الخاتمة أقول لإخوة المشرفين، قبل ما تطلعوا أي شخص ادخلوا شوية على حسابه، شوفوا كم عنده متابعين، كم عنده كذا، شوفوا عنده منشورات، عنده ما عنده هكذا. قبل ما تطلعوا أي واحد اعملوا نظرة، شوفوا حسابه الوضع فيه طبيعي ولا لما تشوفوا واحد ما عندوش أي شيء وعدو جديد، هذا ما تطلعوش، لأنه في تنكر. قد مبرقعين لابسات البراقع مثل النسوان، اللي ذبابة بتكبس، واللي بيبلغ، واللي بيتنكر. ولا أدري ما هذا الجبن الذي فيكم، جبناء لا تستطيعوا أن تقارعوننا هنا في القسط بالحجة. احنا عاملين لكم منصة، لو أنكم تفهمون، منصة فيها الأدب، فيها الأخلاق، فيها الاحترام، أصواتكم مسموعة، لكنكم ما عندكمش أدوات النقاش مع الناس، لذلك تحاولوا أن تشوشوا على الناس، لكن لن تستطيعوا ذلك. أنتم تمارسون العبث. كل هذه الأمور محاولات فاشلة. فقط المشرفين تحاولون أنكم تتوخوا الحذر في مسألة هذا، ومن حين إلى آخر افتحوا التعليقات للناس يعلقوا. تفضل يا أسوس العالم، أختم نشوف الأخ بوتين. خاتمة هذه الرسالة: وهكذا وخلال مدة تقل عن 10 أيام ناقضت أفعالكم يا سيدة الرئيس تعهداتكم مرتين اثنتين، فمن أجل شرف بلادكم وشعبكم اللذين تتبعهما كثير من النعوت التاريخية أناشدكم أن تجنبوا الجزائر والمغرب مأساة أخرى، وأطلب منكم كذلك إما أن تعملوا بحرب مكشوفة ومعلنة جهارا، وإما بسلام مضمون دوليا. الله، وي يعني يقعوا رجال وادخلوا معنا في حرب وجها لوجه، وإلا كونوا رجال سلام ولا رجال حرب. نعم، لأنهم كانوا يشعلون حربا بالوكالة. عيد عاود العبارة. هذا الخطاب ضروري ترسله لي يا أخي، هذا الخطاب. لا، سأرسله لك. فمن أجل شرف بلادكم وشعبكم، فمن أجل شرف بلادكم وشعبكم، أيوة، اللذين تتبعهما كثير من النعوت التاريخية. هذه التاهية راه الحر بالغمزة كما كيقولوا. الشواكر والنيف والهذا أناشدكم أن تجنبوا الجزائر والمغرب مأساة أخرى، وأطلب منكم كذلك إما أن تعملوا بحرب مكشوفة ومعلنة جهارا، وإما بسلام مضمون دوليا، على جعل حد في المستقبل للقول السائد في بلادي وبين أفراد شعبي. وهنا يفتح القوسين: إن الجزائر يعادل مدلولها مدلول التقلب وعدم الوفاء بالعهود. واو وين الخطاب هذا؟ أنا أول مرة أسمع به يا جماعة تقوى الله. هذا خصه لايف في اليوتيوب، هذا نقرأه حرفا حرفا. هذا الأحد 14 صفر 1396 موافق 15 فبراير 1996. أنا بغيت هذا الخطاب ضروري. هذا سأقرأه حرفا وأعمل في لايف في اليوتيوب. سأبعثه لك على الخاص.
طيب خليه في الخاص ودعني أسمع بوتين وابقى معي أنت كالعادة. تفضل يا بوتين. لم تتم الموافقة على الطعن. انذارات جاية لي، انذارات السلام مثلثات. عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا، مرحبا بوتين. بوتين اسمك؟ لا، أنا سميتي عمر أخويا، 48 سنة ومغربي. أنا طلعت نسلم على السي سعد وكنقول له رانا من المتابعين والمعجبين ديالك بزاف، هذيك أكثر من عام ونص أنا باش تعرفت عليك، وما شاء الله عليك، والمغرب الله كله فرحان بيك، الله يحفظك. وراك بشوش وغزال وفنيون وما شاء الله عليك. غير فيما شكرا يسمى لك. بالصحراء المغربية سواء الشرقية ولا الغربية. آه. أنا كنصدر في عهد مسيلمة الكذاب حينما رسل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم ويريد أن يقتسم معه الأرض، فأجابه النبي صلى الله عليه وسلم: الأرض لله يورثها من يشاء، والأكيد الله لن يورثها إلى أي إنسان خبيث. ولذلك الصحراء إن شاء الله مغربية، وسوف تظل مغربية كره أم كره وأحب من أحب. وما شاء الله عليك أخويا سعد، ولي الشرف أنني طلعت لعندك هذه المرة، وما كرهتش نصادفك عندي لدار. استدلال خطير، استدلال خطير أن النبي يرد على مسيلمة: تلك الأرض يورثها الله من يشاء، وربطتها أنت بالصحراء. نعم، الأرض كلها لله. عجيب. أوكي أوكي، شكرا لك. المهم أشكرك يا بوتين، شكرا يا بوتين. شكرا تحياتي تحياتي لك. راه المغاربه كلهم كيبغيوك اخويا سعد. الله يحفظك وينورك. شكرا لك. تفضل يا رضا. رضا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم معك. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. كيف الحال؟ بخير الله يحفظك. مرحبا بك، مرحبتين. أهلا وسهلا ومرحبا يا 700. والله يا أول ما أنا سعدت المنصة هذه، ما عندي سب، ما عندي شتم، ما عندي ما أقولها، برك حبيت نقرأ لك واحد الآية قرآنية: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من غاسق من شر ما خلق، من شر حاسد إذا حسد. داكور. شوف يعني يا ربي سبحانه يقول لك الفتنة أشد من القتل. نعم. طيب رضا اقراها مزيان. لا باسكو أنا زربت لأني. طيب أنا أقراها لك، أقراها لك أنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر قاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. هكذا يقرأ القرآن. تفضل كمل. الله ربنا صدق الله العظيم. الله أكبر. الله ما شاء الله. الله يبارك، الله يبارك. شوف يعني الانسان كي ينطق اللسان، عبالك باللي كاين واحد الاشكال انك انت وزيطوط ما كانش فرق ما بيناتكم. تعرف العربي زيطوط ما؟ ايوه اعرف. فوالا ما كانش فرق ما بيناتكم. والله احنا عندنا واحد المثل في الجزائر يقولوا البقره انضربت وطور داه مولاه. المشكل ما بين الجزائر والمغرب مشكل قديم. انت راك جيت كزهاره برك، شغل قاعد تزهر برك بلا فايده، ما كان حد شيء. اذا ربي سبحانه راح يعدل ما بين الشعبين، انت ما راح دير والو. دخلت ما بين الجزائريين والمغاربه، دخلت ما بين الجزائريين والتونسيين، لكن دوام الحال من المحال. انت راك قاعد تدير في واحد الافكار ما على باليش في بالك، شغل كي تلم مثلا 2000 ولا 3000 ناس وتحضر قدامهم وكذا، وش راح تدير وش راح تربح؟ كاين هاد الشيء يا راجل، ان اسمع النميمه اشد من القتل. داكور. وانا طلعت انا بنقول لك انت تستعمل في النميمه بين الشعوب، لا اكثر ولا اقل. وربي سبحانه مش راح يتقبل منك الشيء هذا، وانت ادرى به الشيء هذا. انما كما يقولوا المصريين الفلوس تهمي الابصار. عيش ما شئت فانت ميت، وفتن ما شئت فانت ميت. داكور. اعطيني برك واش تربح، انت واش راح تربح؟
كمل. لا لا مازال ما كمل. كمل يلا. يعني نهضر معاك نورمال، مانيش قاعد نكمل. ايوه كمل. والله راك دير في الفتنه بارك، ما راح تربح والو. لو كان جيت ترجع لربي سبحانه. يا ليالي يا ليالي قالوا ان الحب حالي. غلقوا التعليقات. يا ليالي يا ليالي قالوا ان الحب حالي، ما السبب في ضيق حالي. يا ليالي يا ليالي خانني يا ناس تبون بعد عشرتنا الطويلة، قد نواف الحب قتلي والهموم صارت ثقيلة. لا الأخ قد بيتكلم باسم أرحم الراحمين، قدو ناطق بسم الله، قدو ناطق. يا أخي إيش بيطلعوا لي هذا الجماعة كلهم اليوم جايين يعطوني مواعظ في الدين وفي الأخلاق، وحتى القرآن ما قريب مزيد. تفضل يا أخي وأنت. أيوة عليكم السلام. لا تنسى أن النميمة أشد من القتل. أيوة هي الفتنة. تفضل يا لطفي، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. انطق. كونيكسيون مشات لك ساعة الشرف. يا منيتي يا سلا خاطري وانا احبك يا سلام، النميمة اشد من القتل. وقل اعوذ برب الفلق دخل فيها قل اعوذ برب الناس. داكور. ما بدأ في سورة الفلق وكمل في سورة الناس. وبعدها بيقول لي والله انك للنار، والله ما لا حول. يا اخواننا في العالم الاخر شكلكم وانتم توعظون، والله لا شكل شوشعي بزياده. شوف اسمح اسعد بما ان قرات لك، قرات لك في التدخل الاول رساله الحسن الثاني الى بومدين، اختم برساله جوابيه من السلطان العثماني محمد الثالث الى السلطان المغربي مولاي اسماعيل. ايوه. التي جاءت ردا على رساله العاهل المغربي الذي يشكو فيها للسلطان العثماني. سوس لا غلقت الميكروفون. لا اسمح لي، شوف انا نقرا لك واحد الرساله. يا اخوان ولا تطلعوا ولا جزائري، خلونا لا تطلعوا ولا جزائري. خليني اكمل مع هذا ولد صناجه، والله اني استفيد منه حاجات عمري ما فهمتها الا من ولد صناجه. ولا طلعوا ولا واحد من الجزائريين الا بعدين بمزاجي، طلعهم بمزاجي، خلوهم شادين الطابور ومتعودين على الطوابير، ما تخافوا والله بينتظروا لنهايه اللايف. خلوهم. كمل يا ولد صناجه. شوف الا كان ولد صناجه طلعوا يا اسعد، راه حتى هو. عفوا انت قصدي سوس العالم. لا ماشي مشكل. شوف لانه انت اسلوبك يشبهه. ايوه كذا عدم بيقول لي سوس العالم وليس ولد صناج. كاين مشكل. تفضل اكمل. تحيه لولد صناجه بالمناسبه. هو كان يتكلم هكذا مثلك بهدوء، ويعني ما شاء الله يمرر الكلام بشكل راقي ومحترم وهادئ، ذلك تشابه عليه الصوت. اكمل. هذه رساله جوابيه من السلطان العثماني، من سلطان عثماني الى السلطان المغربي مولاي اسماعيل بن شريف. ايوه اقول التي جاءت ردا على رساله للعاهل المغربي الذي يشكو فيها للسلطان العثماني ولاته في الجزائر بفعل مضايقتهم له واعمالهم العدائيه في الحدود. ماذا قال السلطان العثماني؟ ايوه. اعلم ايها السيد الولي ان قبل ان يصل الينا كتابكم الاسمى وخطابكم الانمى كنا لا نعرف ما هم عليه اهل الجزائر، ولا أنهى إلينا فعلهم أحد كما أنهيتموه لنا، ولا عرفنا ما صار عندهم ولا ما هم عليه، وبالجملة أهل الجزائر ما هم على شيء لكونهم أخلاط الناس. لا هذا ما يمكنش يكون من عثماني. أنا نعطيك المرجع من اللي نسالي. فيهم الأصلي وفيهم البراني وفيهم من لا خلاق له. ولم تكن هذه راه في القرن السابع عشر. ولم تكن الجزائر، ولم تكن عمارتها
بذوي الأحساب والأنساب. كل هذا لا يخفانا قبل، نعرفه ونتحققه منهم، وقد بلغنا أنهم خرجوا من البر بمحلتهم وأرادوا الشر معك، وإنا لا نرضى منهم ذلك. وهذه الذخائر والأموال والخزائن التي خبرتنا بها قطع خبرنا بها غيرك، والآن إن شاء الله نرد لهم البال ونشتغل بهم ولا نتركهم في حيز الإهمال.